وانت كتشوفي الحالة ديال هاد مورسيا هادي، الناس راهم ناعسين غير في الزنقه، ما لاقيين حتى فين ينعسوا، ما لاقيين ما ياكلوا، ما لاقيين ما يشربوا. انت كتشوفي الناس راه اللي عنده شي بيت راه هو شاده، واللي عنده شي خدمة شادها. وانا الفلاحة راه ما هي خدمة هنا، الفلاحة ما هو مستقبل هنا ديال الفلاحه. Non، ما كان مستقبل هنايا تاع فلاحة بو هشام. والله هنايا فلاحة كشتها مساكن يروحوا يخدموا بالشهر بالشهرين يعطوهم 50 euros، 50 euros ومن بتوصلك 50 اورو ومن علاش انا بتوصلك. كنقول لك لا بد خاصك تشوفي واحد المجال اللي يفتح لك ان شاء الله واحد الباب ديال الخير. محدك باقا صغيره، حاولي ديري شي curso. لا بد انت درتي curso وكملتيش. علاش؟ عندك مشاكل، انا عارف عندك مشاكل، باقي العقل صغير، باقا مرونة ولكن ماشي لازم. على الاقل، ماشي على الاقل صغير ولا راني صغيرة ولا مانيش نخمم. مشكلة كاع من والدي با هشام، كي ابوك يشد لك passeport ك ووراقك وصوالحك. يعني ما عندكش وراق؟ ما عنديش. انت ما عندكش وراق، يعني وليتي بحال دوك الناس اللي حارقين. جيت عندي وراقيه، عندي صوالحي وتالي. ولكن عندك الله، عندك ربي، وكاين ربي سبحانه وتعالى، ربي كبير. ربي ونعم راه بالله. كبير. انا حاجة وحده اللي نقدر ندير معك بنتي، انا نمشي نجري معك، انا نمشي نجري معك. انا جريتها مع البراني، والله انا ندير فيك بنتي، ندير فيك كما يقولوا واحد عزري دار الدار معايا، ولكن الغالب ربي سبحانه وتعالى. انا نجري معاك، انا المحل هو انت ساكنة فيه، ما كاينش اللي يهضر معاك ما والو، ولكن خاصنا نجريو لك على المستقبل ديالك. هذه هي باشا، ما انا كون ما لقيتكش تايا ومنا ومنا هي شنقول؟ شنقول؟ كي عيط لها هي نهار العيد قلت لها نطلب منك السماح، تقول لي والدها زوج ما ولدهاش ثلاثه. اش قالت لك؟ والدها زوج ما ولدهاش ثلاثه. يعني انت ما كايناش، ربي معترف بك. حول ولا قوة الا بالله. ما مستعرفيش بيا. قلت لهم عطوني passeport، عطوني ورقة يخليوني نروح. عقب شد لي وراقيه، ما كنتش باغيني، عطوني وراقيه خلوني نروح. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هادشي كيضر، هادشي بزاف والله. هادشي كنسمي كينوض هم اخر، والله ما بقى ما يفرح، ما بقى ما يفرح في الدنيا هذه، والله ما بقى ما يفرح بالله. الناس راه عندها فلوس وما عايشاش، الناس ما عندهاش وكتبقى عايشه. ها انت بوالديك صبحتي بحال ما عندكش والديك. انا ديريني باك، ديريني كلشي، ديريني انا ما انا عندكش اللي درت مشكل. بويا، درت كلش parce que علاه نهار تضاربت مع واحد هنايا، على شكون اللي لقيته؟ لقيتك غير انت. الحمد لله. لقيتك غير انت. انا مولات 14 عام ما لقيتها واحد، لقى روحي بروحي. ولات 14 عام لقى روحي بروحي، ما كانش لي نضارب وحدي، نجيب صوالحي وحدي.